شكرا عليكم. ازيكم؟ هنبتدي النهارده درس جديد في الاكسل، برضو في الفانكشنز. هنبتدي ناخد التكست فانكشنز. في عندنا حاجه اسمها زي كونيكيت، دي بتضم التكست مع بعضها. لو مثلا قلنا عاوزين كونيكيت، ندوس على الفانكشن دي، نجي الكيورد بتاعتها توتال برايس كوما البن، دوس كتب لي توتال برايس بن، بس انا محتاج هنا احط سبيس ما بينهم، فجاي هنا في الفورميلا بار وحاطط العلامه دي سبيس كوما، ادوس انتر، حط لي الايكويشن. ممكن نعمل حاجه تاني، هنحط 2 ايكويشن ورا بعض. مثلا هكتب ايكوال بروبر، تمام، هيفتح قوس ونحط هنا ونقفل القوس، يبقى عمل لنا التكست بالشكل دوت، ان هو اول حرف كابيتال والباقي كله سمول. ممكن نغير الفانكشن دي، نكتب upper زي ما موجود كده وندوس انتر، خلالي كل التكست كابيتال ليتر، او لور يبقى الحروف كلها سمول. في عندنا حاجه اسمها الماس فانكشنز اللي هي السميشن والافريج والكلام ده كله، بس في حاجات احنا محتاجين ما خدناهمش المره اللي فاتت، اللي هو لو عاوز اعمل equal ده بلس ده انتر، او equal ده ماينس ده انتر، equal ده multiply ده يبقى علامة الاسترك اللي هي الضرب، و equal ده على ده يبقى كده الديفيجن. في عندنا حاجة اسمها splitting data موجود. لو رحنا للمنيو بتاعت الداتا وجينا عند بيانات زي دي موجودة، احنا محتاجين نقسمها، نوديها في 2 كولوم. فهنيجي على الكولوم دوت وهنقول له تكست تو كولوم، هندوس هنقول له ناكست، الفاصل ما بينهم كوما، بعدين ناكست، بعدين فينش، هيقسم لي الداتا ل2 كولوم. تمام. في عندي حاجة اسمها داتا فلتريشن، انا ممكن افلتر الداتا بتاعتي. فانا لو جيت هنا مثلا نظرا الفلتريشن، هاجي دايس على العلامة دي برضو في الداتا، هيديني هنا العلامة ديت، هدوس عليها. انا مثلا عاوز اعرف الايام اللي كان فيها تلاتة بنسل بس، هدوس اوكي، جاب لي الايام 1/1 و4/1 9/1. لو عاوز كان يوم كان فيه 4 اقلام، هيبتدي يقول لي ده كان يوم 1 يوم 8/1/2020. لو عملت كنترول زد هرجع وارفع الرينج بتاعي. في عندنا حاجة اسمها سورتنج، ان ممكن ارتب الداتا. لو دوست على كلمة سورت هيقول له expand selection، اقول له سورت، انا عاوز ارتب البنسلز الاول، اوكي سوري ده عشان خد كل البيانات. احنا عاوزين نرتب دول بس، سورت expand selection البنسلز، هنقول له اوكي، فعلا رتبهم بالشكل دوت من الصغير لحد الكبير. ممكن اعمل اد ليفل تاني، تمام. انا هقول له رتب لي، احنا كنا هنا في البنسلز الاول، بعد كده نقول له اد ليفل، رتب لي بعد كده البن، اقول له اوكي. فهو فعلا رتب البنسلز الاول وبعد كده رتب البن الترتيب التاني. وبكده نكون احنا عرفنا الفانكشنز والتولز اللي احنا قدرنا نستخدمها اللي موجوده في الداتا، سواء تكست تو كولوم او الفلتريشن او السورتنج. كده نكون خلصنا الدرس بتاعنا. شكرا جدا لوقتكم.